عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. بغيت نحط معكم واحد story وانا خارجه، مشيت قضيت شي غرض كما شفتوا. story قصير، تعرفوني راني خرجت وقضيت شي غرض وجيت. المهم ها نتوما كتشوفوا غير الشمس، الله يرحمنا يا ربي، يا ربي رحمنا من عنده وعطينا شي شتا على قد النفع يا ربي. ايوا هذا مكان انا شاركت معكم هاد الخريجه اللي خرجت. نتوما كتشوفوا كلشي يابس، شوف الزيتون، شوف يابس. ايوا الحمد لله على ما عطا الله. هذا العزف، حتى العزف يابس. المهم يلا باي عليكم، خليتكم حتى ان شاء الله نحط لكم فيديو ان شاء الله في القناة. دخلوا اشتركوا ان شاء الله في القناة ديالي باش يوصلكم كل جديد ديالي.